بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. شلونكم حبايبي؟ يا رب الكل يكون بخير وصحة وعافية. ورجعنا لكم اليوم فيديو جديد. تبسينا اليوم تركي بأيادي عراقية. عندي هنا باذنجان، اللهم صل على سيدنا محمد. عندنا باذنجان مكعبات، تقريبا هو مثل التبس العراقي اللي احنا نسوي حلقات وهيجي، بس هذا لا، على الطريقة التركية هذه. عندي بوتيتة، الكمية اللي انتم تريدوها، يعني فد نقول ثلاث بوتيتات، ثلاثة باذنجان، طماطات اثنين، فلفل بارد وبصل مكعبات، الكمية اللي انت تريديها. وعندي هنا يعني اقل النص كيلو لحم مثروم، وعندي هنا بابريكا حارة وكاري وفلفل فقط، اضافة لهم الملح اكيد. تمام حبايبي، ايش عندي هنا؟ الباذنجان لازم اقلية والبوتيتا اقليها، وكل هذا يعني ينقلي، وارجعكم اشوفكم الخطوات. هسه راح ابدي اقلي الباذنجان واقلي البوتيتا ان شاء الله واشوفكم الخطوات. بنات، للامانة اني ما ذكرت الثوم، سنين ثوم عندي هنا، ما اخر ما تبقى في بيتي والحمد لله والشكر. اما ينحمس نص حمسه ويا البصل والفلفل. هسه بنات، بين ما اني اقلي الاشياء، باعوا خاله اشياء على النار، اللهم صل على سيدنا محمد، بين ما يستوي الاشياء وتتقلى، ايش راح اسوي هنا؟ خليت قليل من الزيت، زين حبايب، ونار حامية، اللهم صل على سيدنا محمد. انزل اللحم، طبعا مثل ما قلت لكم اليوم التصوير برعايتي اكيد مخربط، تحملوني. زين، اظل احمس بيه هذا اللحم، احمسه بدون اي بصل، بدون اي بهارات، بس احمسه واخليه يتفركت كله، وانصي له النار وارجع لكم. هسه شنو عندي هنا؟ عندي هنا، اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه ليوم الدين. عندي هنا الباذنجان، اريده كلش مجسد بنات، شوفوا. هسه راح انصي له الطباخ شوية حتى ياخذ راحته. زين حبايبي، بين ما يحمس هذا اطلع هاي الوجبة واحمس القيمة همينه شوية، قلت لكم زيت، افركتها هيجي زين تحمس، وارجع لكم حبايبي. شوفوا بنات، ما شاء الله تبارك الرحمن، اللحم هيجي اريده بهالشكل هذا، وبعده دا يحمس بعد ما يستوي. شوفوا حبايب، انا ليه هسه بنات لا خليت ملح لا خليت بهارات، هي هسه كل شيء ما مسوي، مجرد اريد انزل اللون الوردي، باعوا، واي شوائب ما بي، ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه يوم الدين. هسه بنات بهالاثناء انزل، قلت لكم فلفل اسود، بابريكا حارة، وشوية كاري، وارجع انزلهم هيك واخلط. زين، بهالاثناء من نزلت البهارات راح اسوي؟ راح انزل الطماطم. الطماطم مكعبات خشنه، راح اخليها تصير مثل الطماطم بالدهن، كلش تنهرس، وارجع لكم حبايب قلبي، واكيد الملح اضيفه. هسه بنات اني كملت كل التقلاب، وبقى عندي هذا راح هيجي اتشوح اتشوح، يعني حمسه خفيفة جدا خفيفة بنات. زين، واراويكم باقي الخطوات حبايبي. انا كملت التقلاب مثل ما شوفتكم، راح اسوي الصوص هنا قدامكم، اللهم صل على سيدنا محمد، بسم الله الرحمن الرحيم. هنا عندي خاشوقتين، شوفوا، اللهم صل على سيدنا محمد، هاي الله واحد، هاي الثانية. الصوص بكيفكم بنات، تردوه ثخين تردوه خفيف، يعني انتم اللي تردوه، قليل من الشطة محبيها احنا الحارة. وهذا الانتونسا شوية اخبط بيه مال الحصة، اني ما يعجبني بس اقول احسن ما اذبه. زين بنات، واخبط هذا الصوص كله اخبطه. هسه انتهينا من الصوص، اللهم صل على سيدنا محمد. شفتوها ايش عندي هنا؟ عندي هنا بايركس، وش انزل له؟ هذا البصل اللي اني حمسته والفلفل والثوم، انزل قليل منه، ما اخليه دهن باي شيء بالبايركس، لان اني حخبطه وحنزل هسه هاي قدامكم وجبتين اسويها هيجي نخبطه. شوفوا حبايب، أنا ما كثرت لأن عائلتي يعني قليلة. بسم الله الرحمن الرحيم. هنا أنا أنزل القيمة بالتساوي. ما احكي لكم، الريحة خيال بنات، والله العظيم ريحتها تجنن. بنزل كل الصوص عليها لان هو النكهة مالتها بالصوص. شوفوا هيجي، هاي هيك ارجعها وانزل عليها الباقي. زين حبايب، اللي يريد يخلي عليها مكعبات طماطة او شرائح طماطة، انا اكتفيت بالطماطة والصوص اللي انا راح اخليه كلش كافي علينا. زين حبايب، ايش راح اسوي هنا؟ اللهم صل على سيدنا محمد. مثل ما قلت لكم اني هذا الصوص خلت له اللي شفتوه انتم هسه قدامكم، بس للامانة بالبقاع ماله خليت ربع خاشوقه ملح، خاف اكو اشكال بالملوحه. اللهم صل على سيدنا محمد واله وصحبه ومن والاه اليوم الدين. اكيد اني عالقة الفرن على 180، راح اخليه بال oven الكهربائي بما انه عندي كهرباء. زين حبايب، اخليه على الجوه اقل شيء فد نص ساعة. يعني كل الخضار مستوي عندي واللحم مستوي عندي، بس على مود الصوص يتشرب بيهن. زين حبايبي، واوافيكم كل الاحداث. اللهم صل على سيدنا محمد. هذا تبسينا دي يبلبط، دي يفور بالفرن. صلي على محمد وآل محمد. شوفوا هسه بدا يستوي ان شاء الله. هسه راح اطبخ تمن وياه واسوي زلاطه، راح يكون هذا غداهم لان انا اليوم صايمه، ثاني يوم رجب ان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالخير والصحة والعافية. شهر رجب المبارك، ما باقي أيام قليلة على شهر رمضان إن شاء الله. شهر واحد نعد عد الأصابع، شهر ونص وإن شاء الله نبدي بشهر رمضان المبارك يا ربي. انتظروني حبايب قلبي. هسه بنات شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا غدانا وهذا تبسينا التركي اللي بأيادي عراقية. اللهم صل على سيدنا محمد. صوري هنا ماما، شوفوا الطبقات، شوفوا شوفوا بنات، شوفوا شوفوا اللحم. زين، وهذا تمنا باع، وحتى السائل ماله جدا قليل، يعجبكم. زين حبايب، وعلينا وعلى عيونكم مليون صحة وعافية. لا تنسوني like واشتراك ودعم للقناة. أحبكم، مع ألف سلامة.